بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راني في واد الفضة في حي ولاد بن عربية في ولاية شلف. راني عند واحد طفلة، واحد الناس، نقول لكم ناس ضعفاء، ناس قلالين، ناس ما عندهمش، قدر عليهم ربي، عندهم بنتهم مريضة. تقوى تقوى تقوى. خوتي، الصورة خير دليل. شوفوا شوفوا، بالسياسة عليها، بالسياسة. شوفوا خاوتي، طلبوا لها الشفاء اولا وقبل كل شيء، طلبوا لها الشفاء. هذه الطفلة مسكينه راح عندها مرض تاع زراعة الكبد. الله يشافيها والله يشافي كاع المؤمنين والله يشافي كاع المرضى. باباها انسان زوالي، انسان ما عندوش، يخدم من نهار وزوج خوتي، وراه يطلب من المحسنين ومن الناس اهل الخير والناس اللي تبغي تعاون والناس اللي تبغي تصدق والناس اللي تبغي تخدم القبر، كما نقولوا بالعاميه، الناس اللي يبغي يخدم القبر. ها هي وين مفتاح تاع الجنه، وها هم من الحسنات، وها هي وين مكه، وها هم من كاع الصوالح تاع الخير ان شاء الله بربي. خاوتي، الانسان هذا عز الدين، باباها هاو حاضر معايا، قالوا له باللي الطفلة بنتك تداوى في الخارج. Les factures، الصوالح، الملفات تاوعو، اموره كاع واجدين، كاين حتى اللي يعطي لها هذه تاع زراعة الكبد. قالوا له عندك في الترك ولا في فرنسا. راه يطلب من الناس المحسنين، اهل الخير، الناس اللي تبغي القلالين، الناس اللي تبغي تدير الخير، عاونوهم في هذا البراءة. شوفوا خوتي، شوفوا، تشوفها تبكي، هل يخليك قلبك انتايا، يخليك قلبك زعما هذه الطفلة تخلوها تضيع، تخلوا هذه الطفلة تضيع مسكينه؟ شوفوا كيف راهي تشوف فيا، شوف شوف كي راهي تشوف فيا. ان شاء الله بربي، ان شاء الله تبراي وتكبري وتولي مرة ان شاء الله في المستقبل. خاوتي، عاونوهم في وجه الله. الا بغيتوا ربي صدق على والديكم وبغيتوا تربحوا العقبة زينه، ها هو المفاتيح قدامكم، ها هو الخير، ها هو الخير، ما تتعب، ما تطلع، ما تهبط. نحط لكم ال numéro تاع باباها واتصلوا به. والمبلغ راه جاه باهظ، المبلغ راه جاه غالي، مسكين ما يقدرش. هذا اللي يخدم 150 الف في النهار ولا 200 الف في النهار، يوكل خاوتها ربعه الله يبارك، ولا يداوي بنته. قال لك les analyses توالا شحال يدعوا؟ 2 ملايين، 3 ملايين. خاوتي، السيد هذا ما قدر لا يعيش خاوتها ولا يداوي بنته، وماهوش قادر، ماهوش قادر يشوف بنته. هي الدواء كاين، قال لك تبرى، العملية تنجح، وبنته رايحة من قدامه. اي كبده هذه، اي كبده. خوتي، كاع راهي عندكم الكبده وتحسوا بالكبده، واللي انتم ربي ما عطاكمش الدراري، واللي راكي باغية تتزوجي، وانت اللي باغي تتزوج، ها هي الصدقه، درك يفتح عليك ربي. انت ربي يجيب لك امراة بنت فاميله، وانت يا فاني يجيب لك راجل ولد فاميله وهو مأصل ويتهلا فيك. واللي ما عندكش فاني الذريه، ربي ان شاء الله يرزقك ويعطي لك. تهلاو في هذه، عاونوهم الا بغيتوا ربي في وجه الله، والصلاة والسلام على رسول الله. عاونوه في وجه الله، والله إنسان يستاهل كل خير. هذا الإنسان أنا جيت عنده وشفت بعيني، يستاهل كل خير. وها هو هنا هو يزيد يكمل لكم الباقي. ها هو هدر، هاي قدامك. هذه البراءة راهي قدامكم. قالوا لي لازم ندير لها عملية في الخارج والمبلغ تاعها كبير، والله غالب واحد ما قدرش، حاجة غالية وما كانش شي راقلي. ان شاء الله يعاونوه. ان شاء الله يا ان شاء الله يعاونوه. ان شاء الله. والجزائريين والله ما يخلوك. ان شاء الله يا رب. والله ما يخلوك باذن الله، والله غير وقفوا معاك على هذه براءه. هذه راهي ورقة بيضاء، هذه راهي ورقة بيضاء، يعني اللي يوقف معاها او ربي سبحانه هو اللي يتكلف به الفوق، مو حتى واحد يتكلف به، وخليها على ربي سبحانه. كل حاجة. وان شاء الله خوتي، اخر الكلام نقول لكم الله يحفظكم والله ينوركم. المطلوب منكم الحاجة الاولى الدعاء، والثانية بارطاجوا لهم، بارطاجوا لهم في وجه هذا البراءه، في وجه هذا البراءه، يعني الدال على الخير كفاعله. هذه كي تبارطاجي لها المرض تاع، لا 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 لا، لا ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش، ما تبكيش. هاك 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 هاك، اشربي اشربي، ما تبكيش. خاوتي، بارطاجوا لها، بارطاجوا لها خاوتي، عاونوها في سبيل الله. هذا البراءة ما تشوفوا حتى الواحد، شوف لهذه، شوف لهذه، شوف لهذه، عاون هذه، عاونها في وجه الله، عاونوها جماعة. تقدروا، تقدروا، على بالي بلي قادرين عليها، تبارطاجوا، يشوفها واحد اخر ويعاونها. وان شاء الله بربي تبرا وتولي كي اليوم ترجع للجزائر. انا نعاود ناكد لكم دروك ال numéro تاع باباها نحطه هنا وتتصلوا بباباها. ها هو باباها اسمه عز الدين، اتصلوا به هو يفهمكم، هو كلش هو يفهمكم. تبغي تفهم اي حاجة تشوف بعينك، ها هو السيد عز الدين الاب تاع الطفلة تاعو وهذه بنته، وعاونوهم. انا مطلوب منكم بارطاجوا لي الحاجة اللي نقول لكم فيها، بارطاجوا لي جماعة حاجة تاع خير، ماذا بك بارطاجيها، راك تؤجر عليها، والله راك تؤجر. يعني انت راك تعاون فيا في الخير malgré راك بعيد، بصح كي تشوفني وتبارطاجي راك تعاون فيا. وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.